دركا نجيو les poussoirs. Les poussoirs باه نحيوهم نجيبو pince يكون ماضي هكا، ما يكونش plat خلاص، نحكموها هكا. ها هذه وحده، هذه زوز، il faut pas يتخلطونا. هذه la troisième وهذه la quatrième. وباه نركبوهم بيدينا برك، ها بيدي برك نحطها في بلاصتها تهود libre. ها هاي رجعتها. هذه الطريقة تاع كيف نحيو وكيف نركبو les poussoirs. دركا نحيهم الكل، نغسلهم ب l'essence ونماركيهم من ال un لل 16. بالنسبة لي سقساني كيف نركبو.